السلام عليكم خاوتي، ديروا لنا اللايك، واللي حاب يشترك في قناتنا البسيطة يشترك، وحنا رانا هنا نمدو راينا برك. بوقرة قال لك اتصلوا به، تسمى على حسب واش هم يهضروا officiel، اتصلوا به باش يحكم فريق الوطني. بوقرة رفض، جبد لهم سبا، قال لهم انا ماذا بيا نونطريني les clubs. Mais انا نقول لكم بوقرة شغل مشى راجل، علاه؟ على جال بالماضي، parce que بوقرة بالماضي صاحبو، مشى رجله. شو ما كاش كيف السيد راهو شغل كش نحاوه، la façon كش نحاوه بالماضي، ومازال الحكاية تاعو مازال ما فرج، مازال شغل في الغم. بوقرة انا نقول لكم على هادي اللي ما قبلش، كي قضية رجله، قضية موقف، ماهوش قضية زعما فريق زعما وحاب هكذا ولا هو جبد لهم سبه هكذا. بصح انا نقول لكم parce que بالماضي يا بوقرة يعرف جمال بالماضي مليح وصاحبو، وشفنا في les vidéos كيش يتعامل معاه شغل خوه، شغل صاحبو، على هذيك اللي رفض.